السلام عليكم الناس الكل، في فيديو جديد معكم السي كيفون كالعادة. واليوم باش نحكيو على الحرب تاع الكلاشات اللي صايرة بين سكاراكو وحسين جونيور اللي عندها مدة تو، وكل مرة واحد يطيش لغة للآخر. وأول واحد بدا هو سكاراكو وقتها خاطر طالع وبدا يسب فيها الكل على بعضها، ويخي جبد حسين جونيور في ال track هذا كي جبد له موضوع دالي الطلياني في ال track اللي اسمه كنتاكي، ونخليكم تسمعوا تو ال partie. ستيلو تبدل كياني، لاني نخدم بالالمان نطرز نفرز في كل طحان، وانت خدم بيك الطلياني. وبرا قول ماهوش معروف وناس هاي خايفة باش تحط في ما تبدلش بلا ما تلومش على زبي. يا حسن شد ال guidon، وسع وسع على اليمين، سكارة جيش يفك الراب. نشوف في برشا مصفوفين وجايبين هيلي ولاد قحاب، بس على قد هز طحين ومنافقين ولا اصحابك. بيه كيف ما سمعتوا تو ال partie وشنو حكى مع سكاراكو، قال له خدم بيك الطلياني، قال له يا حسين شد ال guidon. معناتها هو يحكي في موضوع اللي تحس معناتها الشعب يحكي فيه الأكثرية، يقول لك اللي دالي الطلياني يستغل في حسين جونيور ويحب يجيب منه في ال vues ويجيب منه في العبيد معناتها باش تسمعه، معناتها يستغل فيه من الاخر. ذي الحكاية يحكيو فيها الشعب، معناتها ماهوش رأيي اني كان باش يتفرج حسين ولا باش يتفرج دالي، معناتها من غير ما تكرس. هكا سكارا جبد معناتها موضوع كلي يحكي فيه أكثرية الشعب التونسي، يقول لك مشى بحذاه غادي باش تلاقي بيه وكل شيء، وفرد وقته وكي سلك له اموره معناتها في الموسيقى والفازت الكل، معناتها فهمت معناتها امور مصالح الكل في بعضها، معناتها مصالح معناتها فماش خاطر برشا يقولوا معناتها الدالي الطلياني ما يعجبهمش معناتها من الاخر. حسيلو ذا راي العباد مش راياني، وذا حسب معناتها مرة في العباد اللي تحكي فيه. ومن بعد بالطبيعة جونيور معناتها مش باش يسكت، وجاوبو سكاراكو، جاوبو في track animal، وجاوبو في track باب الحبس اللي حسيتو حكي فيه اكثر، معناتها حكي فيه بالفرشة اكثر كي جبدلو موضوع متاع وين يسكن في سويسرا. وهاكم باش تسمعوا حسيلو ال partie، خليكم تسمعوها ونرجعوا. موبليس عايش في صنعاء وسيناء باليهود متاع باريس، بطبيعتي مشرف الانتماء حتى واني نعيش هنا، مد متاعي في la Suisse. هذا الثاني اللي تحشالو مذنب حتى يثبت جرمه، بدنه قد اقواله علامة ترغب قدامي يهبط سروالو، في النقبة بالميكروسكوب جرب الكف فينيك فانتالو، شارع hip hop جرب الكف فينيك فانتالو، شارع hip hop. كيف ما سمعتوا جونيور يحكي على يقصد باش يشد سكارا ويعمل له كيك ويعمل له درا شنو، قصد السويس ومعناتها وين يسكن سكاراكو، كما هو حكى اللغة هذاك. حاسيلو هذه حكاية اليوم، وإن شاء الله نزيدو نسمعو منهم الزوز، خاطر الكلاشات تزيد تقوي في الموسيقى وتزيد تخرج معناتها ال rappeur، توري معناتها شنو اللي عنده، معناتها أمور تكنيكات وأمور punchline وات وأمور كل شيء. وإحنا فرد وقت نعملو معناتها جو عليهم، رانا نعملو جو على الكلاشات، معناتها الشعب الكل ديما يستنى في clash باش يسمع باش يشيخ وذنيه معناتها من الآخر. ولا نستناوهم كان مازال سكار باش يجاوب ولا جونيور باش يزيد يجاوب، يعني حاسهم باش يزيدوا يجاوبوا بعضهم معناتها مش باش توفى الحكاية. وتو جينا لاخر الفيديو، تنسيش تحط like كان عجبك بالطبيعة، وان شاء الله كل نهار في رمضان نهبطوا نحكيو على clash صاير، باش نرجعوا بال style هذا نتاع الفيديوهات اللي نحكيو فيه اكثر. وكاو كل نهار ان شاء الله نحكيو على موضوع صاير في الراب التونسي ولا اي حكاية اخرى معناتها. المهم انا نهبطوا كل نهار وانا نخدم. كان معكم سيكيفون كالعادة، والسلام عليكم.